بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. مرحبا بكم في فيديو جديدة. اليوم إن شاء الله رايحين نقراو les arbres. كما على بالكم les arbres عندها la racine وعندها les fils وعندها les feuilles. La racine هذا هو الجذر، هو يعني هو le sommet الاول، هو ال sommet الاول نسميوه la racine، هو الجذر او الاصل اللي يمد التفرعات تاعو. Les fils هما الاولاد تاع la racine هذو، ولكن les fils هذو يكون عندهم ايضا اولاد، d'accord. كما هذه ما عندهاش اولاد نسميوها feuille، هذه ما عندهاش اولاد نسميوها feuille، هذه ما عندهاش اولاد نسميوها feuille، وهذه راهي ابن منا وثاني عندها اولاد نسميوها fil. ال fil هذا لازم يكون عنده اولاد، ولكن اللي ما عندوش اولاد نسميوه feuille، ما نسميوهش fil، d'accord. هذه هي يعني الشيء اللي تلقاوه في les arbres. الان ننتقلوا l'affichage، راح نقراو ال préfixe، infixe وال postfixe. ال préfixe هذا قال لك on affiche la racine، نافيشيو la racine هو الاول، puis le sous-arbre gauche، من بعد نافيشيو ال gauche، puis le sous-arbre droite. مثلا عندنا l'arbre هذه الصغيرة، واش نافيشيو؟ قال لك la racine، من بعد نافيشيو ال gauche، من بعد ال droite، يعني 1 2 3. ال infixe قال لك on affiche le sous-arbre gauche، puis la racine، puis le sous-arbre droite. قلنا ال gauche من بعد ال racine من بعد ال droite، يعني تخرج ال gauche هو 2، la racine هو ال un، la droite هو 3، يعني 2 1 3. هاي وين درناه. Le postfixe قال لك on affiche le sous-arbre gauche، puis le sous-arbre droite، puis la racine. قال لك ال gauche من بعد ال droite من بعد la racine، يعني 2 بعد ال trois بعد ال un. Donc رانا درنا مثال، هذا المثال يعني كبير شوية باش نفهمه. الان قال لك نخدموا له ال préfixe. ال préfixe ها واش قالنا ال préfixe؟ قالنا racine gauche droite، racine gauche droite. نجيو لهنا نديروه هنا، la racine هو ال un، ال gauche 2 4، هاي ال un 2 4، عندنا racine من بعد ال gauche. دوك نجيو لل droite، ولكن في ال droite هذه عندنا ثاني racine وعنده ال gauche تاعو وعنده droite. Donc نجيو racine هو ال un، gauche هو ال deux، نزيدو ال gauche هو ال quatre. نجيو لهنا عندنا racine 5، ال gauche 7، droite 6، من بعد نروحو لل trois، d'accord. Toujours la racine، هاوليك racine عنده gauche تاعو عنده droite تاعو. Donc تولي 1 2 4 5 7 6 3. Donc نجيو لل infixe. ال infixe تاعنا قال لك gauche racine droite. نجيو للرسم تاعنا، قال لك gauche racine droite. Donc وراه ال gauche هنا، هاو ال quatre من بعد ال deux، رانا في la gauche، من بعد قال لك racine gauche racine، racine هو ال un، d'accord. ومن بعد نجيو لهنا ايضا gauche racine droite، من بعد نطلعو لل trois هذه، parce que ال trois هذه راهي droite، d'accord يا جماعة. Gauche racine droite، نروحو 4 2، هذا راه gauche، racine هو ال un، بعد نجيو لهنا gauche هو 7، racine هو 5، droite هو 6، بعد نطلعو لل trois. Donc نشوفو ال postfixe، قالنا ال gauche droite racine. Donc قالك ال gauche droite racine. نشوفو ال gauche تاعنا، ال gauche تاعنا هو 4 2، من بعد نروحو لل droite عندنا 4 2، من بعد نجيو ايضا منا ال gauche 7، من بعد ال droite 6، من بعد 5. بعد ال trois، من بعد نروحو لل racine، من بعد نروحو la racine. هذه هي ال gauche، هاو ال gauche 4 2. بعد قال لك droite racine. donc هنا كي نجيو لهنا وكاين ثاني gauche، يتسمى نعاودو ثاني gauche droite racine، وهنا droite من بعد racine. نتمنى ان شاء الله تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو، من هذا المثال، وشكرا لكم.